بسم الله الرحمن الرحيم. خط الرقعة من الخطوط البسيطة والمهمة في الخط العربي. عادة خط الرقعة يميل تقريبا الزاوية مالته إذا ضبطها الخطاط يمكن أن يستطيع هذه الزاوية لمسكة القلم تقريبا. إذا حققنا هذا الشيء فهذه الزاوية تكون تقريبا 45 درجة. 45 درجة زاوية الكتابة في خط الرقعة. زاوية الكتابة في خط الرقعة. عادة الأليف دائما يتكون من 3 نقاط. يكون من أول نقطة إلى آخر نقطة اللي هي 1 2 وهاي 3 مع باباتي تقريبا 3 نقاط تكون بالزاوية. دائما أكو بخط الرقعة تنتبه على شيء، ما يجي الحرف بهذا الشكل عدل، هذا خطأ. أكو عندنا ميلان يصير من اليسار إلى اليمين، من اليسار إلى اليمين بمقدار يعني درجة أو نصف نقطة. بابا هذا الأليف ياخذ عندنا ميلان، تقريبا بحدود نصف درجة. الميلان يعني يبدأ بهذا الشكل، يتجه بهذا الاتجاه، يعني يتجه من اليسار إلى اليمين. ميلان بسيط جدا. إذن هذا الألف باباتي طول الألف 3 نقاط، تقريبا 3 نقاط. احنا نقول هاي النقطة من باب انه للمبتدئ يستطيع أن يحققها. طبعا نقطة الثلث ابني انتبه عليها، نقطة الثلث تقريبا تاخذ 3 مربع. هاي النقطة بخط الرقعة هذه النقطة. لكن لو نجي مثلا في خط الثلث، لا، النقطة تصير مربع كامل. هذا تساوي هذا. هنا النقطة بالرقعة تقريبا مستطيلة، ثلث هذه، يعني بهذا الشكل. هذه هي نقطة الرقعة. إذن الأليف اللي عندنا بشكل هادئ، ميلان بسيط جدا، يصير عندنا يفترض أن يكون أو قريب من 3 نقاط. هذا فيما يتعلق. طبعا احنا قلنا الزاوية مالته باباتي، هاي الزاوية مالته تقريبا 45 درجة. 45 درجة تقريبا 45 درجة. هذه فيما يتعلق بالألف. أما فيما يتعلق بالباء، فالباء عندنا نوعين. عندنا هذا النوع اللي احنا نسميه أول شيء ألف صغير أو ركزة، ويجي منها تقريبا الحوض أيضا 3 نقاط. يجي 3 نقاط باباتي. شوف بميلان احنا هذا الميلان نسميه أو درجة. بس إذا شفنا قسنا هنايا راح يفترض يطلع 3 درجات، وحدة، هاي 2، هاي 3. إذن هذه 3 درجات. طبعا المسافة احنا قلنا إلى هذه يفترض تكون نقطة، هذه أيضا نقطة. هذا الباء. وعندنا نوع آخر من الباء اللي هو بهذا الشكل، ينزل زلف
إلى الأسفل ويجي هذا الحوض، ويجي هذا الحوض بابا. وإذا تنتبه باباتي أيضا هنا تقور بسيط أو تقوس بسيط. طبعا يفترض مركز التقوس، يعني إذا حسبنا 1 2 3 هي هذه، يفترض إذا حسبنا هذه منطقة الوسط هو يفترض ثقل الحرف الباء بالحوض مالته بهذا الشكل. إذن عندنا الألف اللي هو يتكون من 3 نقاط، 1 2 3، وعندنا الباء إذا انتبه علي باباتي، هذا تقور أو تقوس بسيط، وهذا يتكون من أيضا 1 2 3. هذه نقطة وهذه نقطة تلتقي ويا السطر. وعندنا هذا النوع من الباء، هذا النوع الآخر من الباء اللي هي ينزل زلف باباتي، وهذه هذا الشكل، هذا تقوس بسيط، وهذه نقطة 2 3. طبعا هذا التقوس مالته إيمنا يفترض يكون ويا هذه الأليف. طبعا هذه الأليف ممكن تكون باء، ممكن تكون تاء، ممكن تكون ثاء، هي هذه كليتها الحرفين. إذن الأليف والباء هذا